أحد أمراض النسف الوراثية، وبيبقى سببها نقص أحد عوامل التجلط في دم المصاب، المريض المصاب. ممكن قوي يبقى في نقص في عامل 8 أو عامل 9، ودول أشهرهم أو أكثرهم شيوعا بالنسبة للهيموفيليا أ وب. فلما بيبقى ناقص، إذا الدم ما بيتجلطش بالصورة المفروض إنها توقف النسف. الأم اللي بتبقى حاملة الجين اللي عليه المرض وبتنقله لأولادها الذكور. عندي نزيف، رجلي بتورم والكوع بيورم. بحب ألعب بمسدسات وبحب ألعب بالصلصال، أعمل أشكال يعني. بحب الكورة. واحد صاحبي كان في الحمام. هو كان مش عارف ان انا كنت في الحمام، كنت طالع من الحمام راح خبطني في دماغي. اول لما اخد الحقنة ايدي بتبقاش فيها حاجة، بتبقى حلوة بس بتفك. اول لما باخد الحقنة بتريحنا وبتخف، وبعد كده اصحى الصبح الاقيها خفت. ابتديت موضوع الطهارة، كان طبعا نزف مني جامد جدا. طبعا انا ما كنتش اعرف يعني ايه مرض هيموفيليا. طبعا ضغط بيه علشان اوقف حاجه زي كده، فكانت اغلبيه المستشفيات كانت بتديني ليه اللي هي الامبولات كابرون. كان بياخدها، كانت بتقعد بعد كام امبول ممكن ياخده او كام علبه يعني زي اي طفل شقي. لمبه اتكسرت فقعد يلعب في الرايش بتاعها. طبعا الرايش بتاعها دوت عوره. قعدت ادور عليه كتير جدا، ان انا اوقف النزيف او اربطه او اعمل له اي حاجه. طبعا مش راضي يقف. فرحت الدكتور، قال لي لا ده لازم يعمل تحليل هيموفيليا. عمله لي، طلع مروان عنده نسبه عاليه جدا. فهمته ان في حاجات ما يمسكهاش زي الالعاب، الحاجات الحاده، الالعاب اللي فيها عنف اللي هي ممكن تعوره او تعمله كدمات او تورمه، لانه طبعا لما بيورم بيعاني جدا سواء في الكوع او في الركب او في اي حته فيها اي عضله بتورم منه، وبيسخن وبيصرخ ومبقاش طايق حد يلمسه. فقلت له لا، لازم تتجنب حاجات كتير عشان تتجنب انك انت تتوجع بالطريقه دي. كان اول فاكتور بياخده هنا، مشي معاه فتره كبيره جدا. مش قادره اوصف لك ريحني قد ايه. جميل، يحصل له اي كدمه مفيش، هو تاني يوم بيكون كل الموضوع انتهى. لو حصل اي نزيف تعور اي حاجه بيكون برضو الموضوع انتهى. بالنسبه لي الفاكتور ده كانه علاج سحري. اسوأ موقف لما كان ابني بيلعب وقع على السرير. سنته كانت صغيرة، دخلت من شفته خرجت من الناحية التانية، اداله الفاكتور وقف في ثانية واتعدلت كل حاجة. بس ده كان أسوأ حاجة بالنسبة لي، لأني شفت كمية دم فايض نازلة من ابني، أنا مش عارفة أوقفها له. نفسي أشوفه كويس. الأطباء عموما بيكونوا درسوا طبعا عن مرض الهيموفيليا، سواء أسبابه، أعراضه، أنواعه. ما عندناش يعني أطباء كتير في مراكز كتيرة يعرفوا عن مرض الهيموفيليا، إلا القليل منه اللي هو درسه طبعا في الكلية مادام ما تخصصش فيه. ده ما يمنعش إن عندنا مراكز عديدة بتعالج مرض الهيموفيليا، وبيكون فيها أطباء أخصائيين واستشاريين متخصصين في علاج الهيموفيليا. المراكز دي لازم يكون فيها طبيب متخصص ودارس وله خبرة بأمراض النسف. لازم يكون بيها مكان للطوارئ، لازم يكون متوفر بيها برضو العلاج اللازم لعلاج الطوارئ دي. هذا المكان لابد أن يكون ملحق به معمل متخصص في تشخيص ومتابعة حالات الهيموفيليا. نمرة 2 يبقى فيه إعطاء مكان لإعطاء العامل الناقص أو مشتقات الدم اللي تحتوي على هذا العامل الناقص.
حاجة في جسمي تورم باجي اخد الجرعة، مع الوقت شوية بشوية بعد ما باخدها بتخف. انا مبحبش الكورة عشان بخاف منها، واصل لما بروح العبها بلاقي العيال قاعدين يخبطوا في بعض كده، ولما بيجي يلعبوها بيجروا ورا بعض وبيوقعوا بعض. مفيش شفاء نهائي لمريض الهيموفيليا، ولو ان دوت هيبقى في الافق في فتره قصيره باذن الله. بالرغم ان هو مرض في الدم، لكن هو اساسا بيسبب مشاكل في الجهاز الحركي لمريض الهيموفيليا، نتيجه لان النزيف بيحصل اساسا في المفاصل والعضلات، بالاضافه لانه امكانيه حدوثه في اي اماكن اخرى. احنا عندنا المرض له 3 انواع من الشده: الشديد اللي هو العامل التجلط تحت 1%، أو المتوسط اللي بيبقى مستوى العامل في الدم من 1 ل 5%، أو البسيط اللي هو من 5 لغاية 35%. العلاج الوقائي إن أنا بدي جرعات من الفاكتور بتوقيتات منتظمة علشان خاطر يبقى فيه حد أدنى للعامل التجلط الثامن أو التاسع موجود في الدم، فدوت بيمنع حدوث نزيف بصورة تلقائية. نلحقه بالجرعة الثانية قبل ما يوصل للمستوى الشديد. الأجسام المضادة بتحصل على حسب الأبحاث من 20 ل 30%. العلاج الوقائي بيساهم في إنه يقلل من حدوث الأجسام المضادة. ليه؟ الأجسام المضادة لما نشوف إيه أسباب تكونها بيبقى درجة شدة المرض، طبيعة الاعتلال الجيني اللي في الوراثة بتاعة المريض، لأنه مش كل مرضى الهيموفيليا نفس الاعتلال الجيني واحد، بيختلفوا من شخص للتاني. أول مرة يتعرض فيها الطفل للعامل التجلط جرعاته قد إيه، وهل هو كان بياخده وهو كويس ولا واخده لأنه عنده نزيف شديد أو عنده إصابة. كل العوامل دي بتتدخل في إنه يتكون مضادات ولا ما يتكونش مضادات. تكون الأجسام المضادة عملية في منتهى الخطورة. المريض بيبقى العلاج بتاعه بالعوامل العادية مش متاح. 2 المواد الأدوية التانية اللي عشان توقف النزيف بتبقى غالية جدا جدا وتوفرها قليل. كان في دراسة تانية كانت بتتعمل على مستوى العالم يدرسوا ايه العوامل اللي بتسبب تكون الأجسام المضادة، وكانت مصر مشتركة فيها ب70 طفل. الأطفال المصريين اللي اشتركوا في الدراسة دي من 20 لغاية 35% منهم على حسب نوع الدواء اللي كانوا بيتعالجوا بيه حصل لهم أجسام مضادة. مكونات الدم النيتف بس تبقى معالجة بسيطة عشان نعقمها وتتحضر بصورة آمنة وبصورة نظيفة، ده يقلل من تكون الأجسام المضادة ولا لا. الحقيقة في البرنامج بتاع العلاج الوقائي للأطفال اللي احنا عاملينه الحمد لله إنه 100% من الأطفال ما حصلش عندهم تكون الأجسام المضادة. يبقى إذن احنا عندنا هنا من حاجة تانية مهمة اللي هو النيتيف برودكت. ممكن على الأقل لما يستخدم في أول 50 إلى 70 يوم من العلاج ممكن يقلل لي بصورة كبيرة قوي تكون الأجسام المضادة. يبقى إذن أنا لو عندي في البرنامج بتاعي إني أشوف العوامل اللي تقلل تكون الأجسام المضادة، ده شيء مهم جدا لازم احنا كدولة نتبناه ونشوفه، عشان احنا لازم نطبق اللي يناسب ظروفنا. العالم دلوقتي عشان يبقى عندنا صورة شاملة العلاج بتاع الهيموفيليا فيه ثورة ضخمة. احنا دلوقتي بدأ يظهر أدوية اللي بنسميها نون ريبليسمنت، أو اللي هي مش أدوية تعويضية عن العامل اللي ناقص، لا دي أدوية هتشتغل على فسيولوجية التجلط بحيث إنها تمنع النزيف. ودي في على الأقل دواء ترخص منها، وفي دواء تاني تحت الترخيص. عندنا العلاج الجيني. العلاج الجيني بدأ يبقى شبه حقيقة، والأبحاث الإكلينيكية بتثبت إن هو ممكن حدوثه.
لطبيعة الحال مرضى الهيموفيليا مش معروفين في مصر. يعني لو انا قلت لاي حد انا في شغلي مثلا، اي حد بيسالني مالك بقول له انا عندي هيموفيليا، فما حدش بيبقى عارف يعني ايه هيموفيليا اصلا. لما بقول هيموفيليا دي لازم بعد كده افسر يعني ايه هيموفيليا، افهمه يعني ايه هيموفيليا، افهمه ان ده نوع من انواع السيوله في الدم اللي بسبب عنصر معين من عناصر التجلط مش موجود بكميه كفايه في الجسم، فالجسم ما بيعرفش يعمل تجلط صح. يمكن اكتر ناس فاهمه هيموفيليا الى حد ما هم المرضى نفسهم، هم اللي عارفين كويس الهيموفيليا يعني ايه، لان هم بيخشوا يقروا ويفهموا ايه اللي بيحصل بره وايه اللي بيحصل في تقدم في العلاج عامل ازاي. تعرضت الكسر ده كان علاجه من اصعب المواقف اللي تعرضت لها، بيبقى مختلف عن اي واحد تاني. هو اكيد اثر، بس كان التاثير بتاعه مش اللي هو اعاقني عن ان انا اكمل حياتي. انا عملت عمليه اصلاح للكسر اللي كان التئم غلط، فاتعمل عمليه اصلاح للكسور دهيت واتركبت ليها شريحه وبديل عظم، زرع عظم صناعي. كنت وصلت لمرحله الالم الشديد، النزيف الشديد، اللي رجلك مش نافعه تتحط في الجبس ولازم تتحط في الجبس. الصعوبه كانت في التعامل الاطباء معايا، ان الفكر ان انت تعملي عمليه وان انت هيموفيليا والكلام ده كله يعني كانت صعبه. اطباء كتيره بترفض، اطباء كتيره بتخاف. اتقالت لي باللفظ كده بلاش نحضر العفريت عشان مش هنعرف نصرفه. من اقوى التجارب اللي حصلت لي بقى وانا كبير او في حياتي كلها، في انه وانا شاب كنت بلعب باسكت على خفيف كده مع اصحابي عشان ما اعملش اي عنف او اي حاجه تعمل لي نزيف. خدت خبطه في بوكس كده في وشي، في سنه اتلخلخت وعملت نزيف. طبعا انا عشان مش بحب اروح المستشفيات من كتر اللي بشوفه يعني، فقررت ان انا افضل اتعامل معاها واحده واحده كده لحد ما النزيف يقف، وده طبعا غلط. بعد 20 سنه بقى من الخبطه دي اكتشفت ان انا المكان بتاع الخبطه ده عمل زي كيس كده بيسموه سيست، او بيسموه زي كيس ميكروبي في المكان ده. الكيس ده فضل يكبر لحد ما اكل جزء كبير في العظم حوالين الفك هنا، وكان داخل على الجيوب الانفيه. فالدكاتره عملت لي اشعه والكلام ده كله، قالوا انه لازم يحصل جراحه ويتشال الكيس ده لانه خطر، هو عمال يكبر فكانت دي بالنسبه لي بقى قصه كبيره. واحد عنده هيموفيليا الدكاتره كلها بتخاف تعمل معاه عشان نزيف والكلام ده كله، دخل يعمل جراحه. المفروض اللي هيعمل الجراحه دي جراح اسمه جراح وجه وفم وفكين، فهو الاسم يخض في حد ذاته اصلا. بدات اشوف بقى اتعامل مع دكاتره واروح اسال دكاتره امراض الدم اللي بتبقى فاهمه كويس هيموفيليا. للاسف مش كل دكاتره امراض الدم بتبقى فاهمه هيموفيليا كويس او بتبقى عارفه تتعامل معاها ازاي. خليت الدكتور يبقى عارف يعني هيموفيليا وقرا عنها عشان يبقى عنده خلفيه هو هيتعامل مع شخص عامل ازاي. نفس الكلام للدكتور التخدير. ودخلت عملت العمليه وانا مش عارف ايه اللي هيحصل. كانت اول عمليه اعملها في حياتي. خدت فاكتور قبل العمليه بساعه، وبعد العمليه ب5 ساعات اخدت جرعات تانية كبيره، وفضلت ماشي على الجرعات دي لمده كل 12 ساعه، كان لمده اول 5-6 ايام، وبعد كده كل 24 ساعه. الكلام ده تقريبا فضل لمده اسبوعين وبس، لحد ما الجرح قفل وبقيت شخص طبيعي لغايه دلوقتي. العلاج طالما اتوصف لي صح وخدته بالجرعات السليمه ما كانش مؤثر نهائي موضوع السيوله او الهيموفيليا على العمليه نهائيا. انا نفسي تبقى الناس كلها عارفه يعني ايه هيموفيليا. نفسي يبقى في اسلوب من اساليب التعرف عليهم، خصوصا لو حصل اي حاله من حالات الطوارئ. نفسي ان كل مكان في الجمهوريه يكون في شخص بيعرف يتعامل مع مرضى الهيموفيليا، ويكون العلاج بتاعه متوفر، يبقى في كل محافظه وفي كل اقليم في كل مدينه. مرضى الهيموفيليا عندهم ذكاء شديد، وده فعلا احنا لابسين كويس قوي في التعامل مع الشباب ومع الاطفال بتوع الهيموفيليا. عندهم فعلا ذكاء، انا مفروض انمي في هذا.